سي عبد المجيد، سمعت اللي اليوفي يمكن هي باش تكون الوجهة القادمة لايمن عبد النور، تاكد لنا ولا تنفي؟ تسال فيه تغزر لي؟ لانه اللي مد لي المعلومه. نعرف حاجة وقعدت مع المسؤولين تاع اليوفي في شخص اندريا انيلي وفابيو باراتيشي اللي معناها المدير الانتدابات، قعدنا كانوا يحبوا على ايمن عمناول، كانوا يحبوا واستناوا برشا باش السوم ينقص. bon، جات جمعية حطت، محتمل جدا خاطر يحبوه برشا برشا برشا. d'ailleurs كونتي الممرن انا نتاع تشيلسي القادم اللي هو كان ممرن اليوفي وايطالي عنده انا يرغب. il aurait dit je ramènerai عبد النور dans mes valises. معناها ثم حاجة الجمعية الانجليزيه. عبد النور، شوف عبد النور كي يبدا مش مضروب ويبدا ملاعبي. برشا عباد حكيت على مقابله برشلونه، انك البارح عندها مقابله كبيرة ضد ايبار زاد يظل. مقابله كبيرة كبيره، عاود تفرجت فيها اليوم، واكبر منها المقابلة ضد FC Séville جمعتين التالي وشهر ونص التالي في الدور الاتحاد الاوروبي ضد بيلباو في بيلباو، تفرجت انا مضطر، اما عمل ماتش كبير كبير. عبد النور لازم نبنيو على عبد النور. نقولها ريت الجمعيات يحكي عليهم عبد القادر، ناس هذوما محترفين، ناس تتبع في الملاعبيه مده عام وعامين كل شيء، معناها مش فريق واحد، معناها تلقى برشا فرق وفما تكتم ما يقولوش. ممكن تلقى عندهم des intermédiaires كيما عبد القادر يبدا عنده المعلومات، مش كيما احنا في تونس ياخذ لك لاعب suicidé يجيبوه من l'Afrique. ها قد. يجيبوه.